يا اهلا وسهلا، اللهم صل على محمد. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك شيخنا، شو اخبارك؟ حبيبي، حياك الله. شيخنا، طاح عندنا واحد مريض وما نطيح هذا بعلاج دوم كلش. حساسة بالغروبيه. كلش اقل يوميا يطيح وقت المغرب كلش. جيبه جيبه دواء يمي. كلش شيخنا، ما اخذنا دكتور، ما رحنا له. جيبه جيبه. ان شاء الله. شيخ، وين انت هسه؟ هنا بالبيت موجود. يلا شيخنا، جايك انا جايك. حياك الله. يرحم والديك. هلا بيك ابوي، حطت الحمامات لا يحد. يلا. الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة. هنا ابوي، هنا علينا منا من اشياء طبعا. اسمع اسمع اسمع، الله الله الله، تعبان. اقعد اقعد اقعد، وصلت يم ان شاء الله. اقعد على رجلي، نام على رجلي. شنو بابا، ايش تدري؟ شيخنا. ايه؟ هاي يومين غروب عندك؟ شيخنا. هسه ان شاء الله راح اشوف لك يومين غروب، مو؟ اي شيخنا. انا خابرني اخوك. شيخنا، هاي بالطوبه شيخنا، وطيحت هاي الحالة يوميا عندي. هسه ما خليت دكتور ما رحت له. اياه. اطلع، لا انت ابن ابوك، اطلع. راويني وين تجيبون هاي، اطلع. احس انه ابوي يشتغل. ارتاح ارتاح هسه، ارتاح. اي شيخنا. ما شاء الله. اوه هذا. اخي. هسه عندك بعد بس شيء. شيخنا، هسه شوي يصير زين. لا بس. يصير زين. ها، انا سويت لك وتدفي عليه. لا بابا، هاي جلوه. انا.